السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم امس يعني وين شاهدنا الناخب الوطني فلاديمير وين يزور يعني تدريبات اتليتيكو بارادو ويحظى باستقبال حار ومميز من المسؤولين تاع نادي بارادو. يعني كما يقول لك عاشور العاشر دخلوا العثمانيين في المسلسل، دخلوا العثمانيين بغاو يزوجوا بنته، ايا ولا ملبس الجنود تاوعو كاع كيما العثمانيين، راكم فاهمين، بالسيف وذراع تاع ذراع، هذه يسموها تاع ذراع، حبه من حبه وكريه من كريه، تاع ذراع. التوبة نصوحة، يسموها التوبة النصوحه، هذه هي التوبة النصوحه. راك تشوف ناس اللي شاهدنا وشاهد خطره واحد المقطع صغير رسلوا لي هذا الحبيب خويا ربي يحفظه على ذاك بو كلبه يدلم هاك. يا جماعة شفتوا نتوما صحة، يقول لك مدرب يتبع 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 جوار ولا زوج في المباريات، نتوما شفتوا يا ودي راه مشروع كبيرة، اصلاح رياضي كبيرة، داندو الداندو يا مؤخره الدجاج، يا وجوه مؤخره الدجاج، يا مشروع كبير، باقي محاسبين نتوما تاع عامين ثلاثة ولا بدون اهداف، يا بالاهداف. الذهاب لابعد نقطة في كاس افريقيا 2025، يعني ماشي mais داروا له quart de finale، ايا quart de finale نوصلوا quart de finale نعاودو نجو. Coupe du monde مشروع كبير لابعد نقطة، المستقبل، منتخب اللي غادي يبنوه 2030 كذلك 2030 و2027 و2029. يا مؤخرة الدجاج، نتوما هما أصحاب عقول، أصحاب عقول مؤخرة الدان والدجاج. أنا نقول لكم يا الفلاليس جاي نتوما، على بالك نتوما كي دايرين أما كي تخدموا في اليوتيوب، هذا اليوتيوب وهذا الفيسبوك وهذا التيك توك، تخدموا مرحلة. هذه المرحلة كاين ناس اللي مازالوا محرحرين على مدرب راح، مازال كاظمين منا طاف، تخدموا معاهم يعني بالنتائج تعاودوا تنقلبوا منا. على بالنا كيفاش تخدموا، هذه سهلة، هذه الخدمة، خدمتكم هي التالية عندي انايا. خدمتكم هذاك العقل تاع الخدمة تاعكم راه في الطوالات، هذيك سهلة، بصح انتم عمركم انتم تقلبوها من التالي تجوا طالعين، كي توصلوا معاهم. هذه هي، حنا ماشي كيما هاك. واش تخمو نتوما؟ حنا ما نخموش كيما نتوما، حنا نحوس واش كنا نهضروا رانا فيها، واش كنا نهضروا وصلناها. مدرب كي كنا نقول لكم مدرب هذا ما راش يخدم، ومدرب هذا راه غادي يدخلنا في حيط، دخلنا في حيط. قلت لكم مدرب رانا نضيعوا في الوقت، ضيعنا وقت كبير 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 كبير. تاش ضيعنا وقت ولا تاع الوقت اللي ضيعناه، تاع الوقت اللي ضيعناه. ما شفناكمش درتو التصريحات تاع المدرب تاع جنوب افريقيا، ما شفناكمش. mais قال لكم باللي يا ودي لو كان الجزائر لعبت بهذه الطريقة في ال Coupe d'Afrique محال تخرج premier tour، محال نخرجوا premier tour. ما كان لا مؤامرة لا كولاسه لا فار لا والو، ما كان والو خويا. الركبة تهدر والراس والخطه، هذه هي. شي سنة تجيو تهضروا نتوما هضره تاع الزبيب تاعكم اللي تهضروها. شو اليوم ندخل للستاد، ندخل ونشوفكم كيفكم ترينو، عندي مشروع. ها واحد يكون زعما واحد قال لي غادي. انا هضرت قلت باللي لابس راح شاف مولوديه، شاف لامسيه، شاف لايسو، شافهم بدا بهم هادو. واحد قال لي غادي غير بارادو ما يدخلهاش، قلت له غادي الا بغى يروح البارادو يفرشوا له tapis rouge، يقولوا لهم فرشوا له tapis rouge، يفرشوا له tapis rouge. وهذه الزيارة مقصوده مقصوده، وانت لقاوه، ولازم تتبسموا، كما تضحكوش تخلصوا، ولازم نصوروكم ونديركم des vidéos. واه هذه بالتالي كاع نادي بارادو تابع البطولة الجزائرية، نادي بارادو تابع البطولة الجزائرية خويا، ما عندك ما دير. هذه هي. Eh oui. ها أما مسكينة الله يشافيها، مخليت لي journal مسكينة قاعدة توري لي، قالت لي أحمد روح شوف ال journal اللي مخلياتو لي ماما من الميتة. شوف allez خويا، allez خويا، خبر الاثنين 15 ديسمبر 2003، 15 ديسمبر 2003، سقوط الثاني لبغداد. يا رب العالمين، وكان تولي غير شوية. ما مسكينه كان تشوفني نقرا وكلش ونعرف نبغي نقرا البوله وكلش، مسكينه تسلي journal. والله العظيم طلبوا لها الشفاء لا بغيتو ربي. انا خوك تسلي journal وصاي. Eh oui. هذه هي دنيا. المهم نعاودو نولو نادي بارادو، نعاودو نولو نادي بارادو. اش اللي كان يقول لك من نعاود عبا كان يستاهل على المدرب واصدقاء المدرب، ما كاش جماعة تاع يجب على برج خليفة الذهاب إلى الفيفا لأخذ كل مستحقاته. فريق الوحيد. وانتم حاسبين سهلة ولا؟ هذا النادي هذا اللي غادي انا شو نقول لكم كلمة، شكرا موريتانيا الشقيقة على كشف الحقيقة المفلس وموزع السعادة صاحب العقد المعنوي الخرافي السري بدون أهداف مقابل 5 ملايير في الشهر، وقاعد في قطر ويجي 3 أيام قبل التربص وبعد الماتش يعطيها القطر راقدة وتمونجي على ظهر الجزائر. شكرا موريتانيا الشقيقة. ما التالي كاع خويا، شكرا لموريتانيا. اللطيف. قلت لك يا سي يا ايه يا لي، قلت لك يا خويا، قلتها لك، قلت لك باللي هما الولا يدوروا عليك، قلتها لك هما الولا يدوروا عليك. يا خويا هما الولا يضربوك. يا وراك غلط ابوي، انا كنت نقول لك، كنت ننصح فيك، قلت لك تجمع معاهم يجي نايض يضحكوا عليك. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. واللي مشي abonné يابوني معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله. صحيتو.